السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا فيديو جديد اللي غادي نقدم معكم فيه الخبز ديال الجنجلان كما طلبتوه مني وكما وعدتكم. الخبز ديال الجنجلان اللي صحي 100%، الناس صحاب السكري ولا الناس اللي عندهم مقاومة الانسولين، ولا كذلك حتى الناس اللي متبعين نظام صحي. هذا الخبز لذيذ بزاف مشبع، دغيا دغيا كيوجد. هانتوما غتشوفوا معايا المقادير والطريقة ديال التحضير. بسم الله. غادي نحتاجو الجنجلان، جوج كيسان بالعبار ديال كاس العنبه ديال الجنجلان. عندي جوج معالق كبار ديال زريعه الكتان، معلقه كبيره ديال بذور القطونه، جوج بيضات، واحد الخماره من فئه 8 غرام. وغنحتاج واحد المعلقه كبيره ديال زيت الزيتون، وواحد بيرلي. ممكن تزيدوا اي زرار عندكم بغيتو، تزيدوا زريعه القرعه، زيدوا زريعه نوار الشمس. فاش درت معكم الفيديو قبل درت فيه هاد الزرارع هادو، ولكن اللي متوفر عندكم ممكن انكم ديروه. صافي هنا كناخذ كما شفتوا معايا الجنجلان بطبيعه الحال كيكون مغسول ومنقي. درتوه سواء محمر أو لا ما محمرش راه نفس النتيجة كيعطيها. صافي هنايا كنطحنو بحال هاد الشكل هذا كما كتشوفوا معايا. صافي وغادي نديرو هنايا في واحد الاناء، وغادي نكمل بنفس الطريقة حتى غنطحن الكمية كلها اللي عندي. هنا راه شوية أنا فوتلو شي شوية طحين، ممكن أنكم غير طحنو غير تحسوا به تطحن بلا ما يتعجن لكم. صافي وحيدوه. صافي وهنايا غنكمل كما قلت لكم بنفس الطريقه، غنكمل الكميه اللي عندي. بغيتو ديروا نص ديال المقادير ديروا غير كاس ديال الجنجلان، ديروا غير بيضه وحده، ولكن بيرلي غادي ديروه كامل، ديروا واحد. صافي كما شفتوا معايا هنايا راه طحنت الجنجلان كامل. هنا غادي نطحن بذور القطونه وحتى زريعه الكتان. صافي غادي نطحنهم هنايا مزيان، وغادي نخلطهم هنايا مع المكونات كما شفتوا معايا. صافي هنا من بعد ما طحنتهم، وكما قلت لكم ممكن تزيدوا اي زرار نتوما متوفره عندكم. واخا غير معلقه من الحاجه ما كانش عندكم ديروا نفس هاد المقادير اللي درت انايا. صافي هنايا غادي ناخذ الاناء، غادي ندير فيه هنايا جوج بيضات، وغادي نديروا الملحه. بطبيعه الحال ضروري اننا نديروا الملحه في الخبز، راه نسيت ما ذكرتهاش معكم في الاول. وممكن هاد الخبز تزيدوا ليه اي منسمات نتوما بغيتو، تزيدوا ليه حبه حلاوه، النافع، شويه ديال الكمون هكا حبوب اللي متوفر عندكم واللي نتوما كتبغيوه ممكن انكم تزيدوه. صافي هنا كما شفتوا معايا خلطت البيض مزيان بالطراب اليدوي. صافي وغادي نزيد واحد بيرلي اللي ما متوفر لياش بيرلي بطبيعه الحال ممكن انها تزيد هكا واحد ياغورت طبيعي عادي، ولا ممكن انها تزيد هكا واحد المعلقه هكا ديال الجبن، ولا تزيد هاكا شي جوج فرماجات ولا 3 د الفرماجات حتى هما ممكن غير متلتين. اللي متوفر عندكم ممكن انكم تزيدوه. انا كندير هنا بيرلي غير باش كنزيد نغني هذا الخبز بالبروتين. صافي هنا كنزيد واحد المعلقه صغيره ديال الخل، وكنزيد كنخلط مزيان. صافي هنا راه بقيت كنخلط وما كملتش، علاش؟ لانني تفكرت ما بقالياش الجنجلان داكشي اللي كان عندي درته. صافي وقلت ضروري باش انني غادي ندهن المول، وضروري انني ندير ليه شويه ديال الجنجلان من التحت. فبما انه ما بقالياش غادي ندير من داك الجنجلان نيت اللي طحنت، هو اللي غادي نرش به هكا المول كما كتشوفوا معايا. ضروري المول البنات دهنوه بالزبده، انا دهنته هنا بالزبده سبيسيال، وترشوه بالجنجلان. انا كما قلت لكم مني تسالى ليا هكا الجنجلان داكشي اللي كان عندي طحنته، غادي نرش من داك الجنجلان اللي طحنت. صافي هنايا من بعد ما دهنت المول مزيان، انا درت هذا المول هذا كيعجبني هاد الخبيزات نديرهم فرديين، باش صافي بلا ما نبقى نقطع هكا من الخبز ونخليه كنهز وحيده. صافي وكنرد الاخرين كنديرهم هكا. الا درت كميه كثيره كنديرها في المجمد. بصراحه ما كان فيما كنحتاج الخبز كنلقاه، باش ماشي كل نهار غادي نبقى نطيب. فكيجيني هكاك ساهل. كانت الكميه هكا شويه يعني قليله، راه كنديرها غير في الثلاجه، راه كيبقى مده طويله. صافي هنا كما شفتوا معايا من بعد ما درت الزبده غادي نرش هكا بداك الجنجلان. غادي نمسحو هكا هاد الجوانب باش ما يتحرقوا ليناش. صافي غير باش ما يلصق لكمش المول. ممكن انكم ديروا المول ديال الطوست، ممكن ديروا اي مول نتوما عندكم. انا درت هادو حيت كيعجبوني هادو فرديين. ممكن اللي عندها هاد المول بحال هادو اللي كيكونوا ديال لي كاب كيك حتى هما ديرهم دوك اللي مدورين. صافي هنايا زدت معلقه كبيره ديال زيت البلديه اولا زيت الزيتون، وزدت هنايا داك الجنجلان مع داك الزرار اللي درت اللي طحنت. وغادي نزيد هنا واحد الخماره من فئه 8 غرام اللي ممكن انكم تعوضوها بكربونات الصودا. صافي وغادي نحتاج هنا واحد نص كاس ديال الماء،
والما راه كيبقى على حسب نتوما كيفاش خدمتو، يعني هاد المكونات هذا كما كنعرفوا القطونه وزريعة الكتان راه كيشربوا. هنايا زدت أنا نص كاس ديال الماء اللي هزت ليه لأنني موجدة المول وكلشي. كنتو نتوما هاكا مازال ما موجدينش المول ودرتو داك الجنجال ولقيتوه يعني شرب لكم، ممكن أنكم تزيدوا واحد معلقة ولا 2 معالق بحال هكا. المهم هذا هو القوام اللي خاصكم تحصلوا عليه، نتوما غتشوفوه معايا من بعد ما غادي نخلّط. صافي هكا القوام خاصو يكون، ما يكونش خفيف كتر من القياس وما يكون لكمش هكا ثقيل. ولكن إلا كان خفاف ليكم زدتوا الماء، غير خلّيوه حتى يشرب واحد شي شوية، راه غادي يشرب دوك المكونات اللي درنا راه غادي يشربوا الماء، غير ما تجريوهش عاوتاني كتر من القياس. صافي هنايا كنعمر ليمون ديالي بحال هكا، ضروري كنخلي لهم واحد شوية هكا باش فين يتنفخوا لأننا دايرين فيهم الخمارة ديال الحلوة. في هاد الأثناء أنا دايرة الفران كيسخن، ضروري الخبز أننا ندخلو على فران كيكون سخون 170 درجة. علاش أنا كنسخن الفران؟ لأن الفران عندي مجهد، ولكن كل وحدة والفران ديالها، يعني تسخنوه هكا عادي وندخلو ليه الخبز، يعني بحال الفران كيما كنطيبو أي خبز. صافي هنايا من بعد غادي نزينو بالزرارع، ممكن أنكم ديروا أي حاجة عندكم. أنا درت هنا الزريعة ديال القرعة، وغادي ندير الجنجلان البيض بقى لي منه واحد شوية درت زينت به، وكذلك حتى بذور الشيا. وممكن ديروا كما قلت لكم اللي متوفر عندكم، الا بقى لكم هكا غير الجنجلان العادي ممكن انكم ترشوه به. ممكن الا كانت عندكم حتى الزريعه ديال نوار الشمس حتى هي ديروها، يعني اللي متوفر عندكم. صافي غنكمل بنفس الطريقه حتى غنكمل الكميه كلها اللي عندي كما غتشوفوا معايا، وغادي ندخلوه للفران حتى يتحمر لينا من التحت. راه هو انا ما احتاجيتش كاع نشعل عليه من الفوق، لان غير تحمر ليا من التحت صافي تذهب له داك اللون من الفوق كما كتلاحظوا معايا. صافي وطفيت عليه. كتجربي هكا بواحد الكيغدو ملي كيطلع لك ناشف يعني راه طايب 100%. راه دغيا دغيا كيتحيد من المول لاننا دهناه مزيان ورشينا عليه داك هكا داك الجنجلان. صافي هنا غير كنخليه واحد شي يدفى. انا مع التصوير صراحه راه ما خليتوش حتى يدفى، دغيا دغيا زربت عليه باش نحيدو، وغادي نحيدو معاكم. شوفوا ما شاء الله كيجي الخبز غزال غزال ومشبع البنات. وبنين بنين بزاف. خصوصا الا درتو الجنجلان يعني البلدي راه كيجي غزال احسن واحسن. صافي هنا راه كنحيد غير واخا صراحه راه ما صبرتش عليه راه باقي سخون. صافي كنحيدو هكا بديك السباتول من الجناب. حاولوا انكم ديروا سباتول من الاحسن باش ما تجرحوش المول ديالكم. شوفوا ما شاء الله كي كيطلع غزال ورطب وهشيش بزاف. كنتمنى انكم ملي تجربوا الوصفه تردوا عليا كما عودتوني في التعاليق، وبغيت نقول لكم شكرا لكم كلكم بزاف بزاف على اي وحده كتاخذ من وقتها وكتفرج لي في الفيديو وكتخلي لي واحد لايك وكتبارطاجي الفيديو. كنقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف للناس القدام ولا كذلك حتى الناس اللي دخلوا عندي جداد. كنقول لكم كاملين مرحبا بكم والف مرحبا. القناه قناتكم، واي حاجه راه كنشاركوها مع بعضياتنا وكنستافدوا من بعضياتنا. هنا غادي نحل لكم واحد الوحده. شوفوا ما شاء الله كيرطب وكيجي هشيش. هانتوما شوفوا ما شاء الله كي كيجي من الداخل. وممكن تعمروه باي حاجه بغيتوها، ديروا ليه غير هكا فرماج، ديروا اي حاجه بغيتوها تعمروها هكا على شكل سندويشات كما شاركت معكم عده مرات. حتى فاش درت معكم الخبز ديال العدس درتو في هذا الليمون هذا وعمرناه هكا بسندويشات جاو زوينين بزاف. هنا درت واحد لومليط وغادي نعمرو بحال هذا الشكل هذا غير كاقتراح وصافي. وغادي ندير هنايا فرما ساندويتش. صافي وغادي ها هي دي ساندويتش لذيذ بزاف وبنين وصحي 100%. هذا هو الخبز ديال اليوم اللي طلبتوه مني ووعدتكم انني غادي نشاركه معكم وشاركته معكم. كنتمنى فقط ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم والبارطاج مع العائله والاصدقاء باش تعم الفائده. واللي اول مره كيزور القناه كنقول لك مرحبا بك والف مرحبا. اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. ودابا كنتمنى انكم تجربوا الخبز وتردوا عليا في التعاليق، واي حاجه بغيتوها خليوها لي في التعاليق وانا راه الاشاره. كنتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتكونوا استفدتوا منه ولو غير بالقليل. ودابا غنخليكم وغنقول لكم بسلامه عليكم الى فيديو جديد ان شاء الله.